الوغ في هاد الفيديو الخامس ان شاء الله غادي نشوفو التتمه ولا التصحيح ديال ليكزارسيس اللي ديجا لونسينا في الفيديو رقم 4. بالنسبه ليكزارسيس كنا عطينا لي دوني ديالو وشرحنا كل سؤال شنو كيعني. قبل ما نبداو الجواب على هاد التمرين خصنا نعرفوا واحد القضيه، بما اننا خدامين في واحد المارشي اللي هو سيت ان مارشي كونكورونس بيور اي بارفي، يعني سي بي بي. خصني نعرف كو اهم قاعده خصني نكاردي ديما عندي اللي هي باش غادي نبقى نخدم مجموعه ديال التمارين كو لو كو مارجينال كيساوي البري. يعني مثلا نتجتي 100 كيلو، من بعد زدتي 20 كيلو، هذيك 20 كيلو اللي زدتي بشحال غادي تكون مقيومه عليك؟ هي غتكون مقيومه عليك بالبري اللي انت غادي تبيع بها، او لا بشحال غادي تبيع؟ غادي تبيعها بنفس البري. دونك راه حتى قبيله شفنا كو لا روسيت مارجينال كتساوي البري. المهم حنا اهم علاقه بالنسبه لينا هي ديك لو كو مارجينال كيساوي البري. مازال غنديرو فيديو باش نشرحو فيه هاد لي كو مزيان. شكون هو نورمالمون هاد الكو مارجينال؟ البري راه هو باين، راه هو البري ديال ديك السلعه اللي حنا بغينا نبيعو في داك المارشي اللي هو مارشي كونكورونس بيور اي بارفي. ولكن شنو هو الكو مارجينال؟ لو كو مارجينال هو ديريفي ديال الكو توتال بارابور على الكونتيتي. نرجعو دابا ليكزارسيس ديالنا. بالنسبه للمارشي كونكورونس بيور اي بارفي، دونك حنا راحنا خدامين غير او نيفو ديال الكور تيرم. الكور تيرم الاسئله ديالو ديما كيبقاو كيتعاودوا. نجيو للسؤال ديالنا، لا فونكسيون دوفر بور شاك اونتربريز. هما بغاو ديال شاك اونتربريز، مع العلم هنا كانوا عطوني لا فونكسيون ديال الدومون ديال المارشي كله، يعني ديال 20 اونتربريز. اول سؤال غنستعمل فيه اول قاعده هضرنا عليها، لو كو مارجينال ايتيغال البري. وقلنا ان الكو مارجينال كيساوي الديريفي ديال الكو توتال. دونك لو كو توتال ها هما ديجا عاطينو لينا، نعاودو نكتبو لو كو توتال كيساوي 10 زائد 0.05 كيو او كاري زائد 4 كيو. هاد الكو توتال خصنا نديرو ليه الديريفي. حنا عارفين ان الديريفي تاع الكو توتال هو الكو مارجينال ايتيغال الديريفي ديال 10 هو 0، الديريفي ديال هادي دونك جوج غتهبط هنا، دونك غتولي هي جوج و 0.05 كيو زائد 4، دونك هي 0.1 كيو زائد 4. هادي شكون هي؟ هادي لو كو مارجينال. حنا عارفين بان الكو مارجينال ايتيغال البري، دونك هادشي غادي نديروه كيساوي البري. بما ان لو كو مارجينال ايتيغال البري، دونك البري كيساوي 0.1 كيو زائد 4. دونك لقينا بان البري كيساوي 0.1 كيو زائد 4. خصكم تعرفوا واحد القضيه، بان ملي كيقولنا لا فونكسيون ديال دوموند يعني ان كيو خاصها تكون برا والوسط خاص تكون بي. ملي كيقولنا لا فونكسيون ديال لوفر لا ميم شوز، كيو هي اللي خاصها تكون برا و بي هي اللي خاصها تكون داخل. حنا عندنا بي هي هنا هي اللي على برا، دونك خصنا نجبدوها، يعني غادي كيو خصنا نخرجوها على برا. دونك شنو غادي تولي كتساوي؟ غتولي كتساوي باش نعاودو نقلبو هادشي 0.1 كيو زائد 4 كيساوي بي. نديو 4 للجهه الاخرى، دونك 0.1 كيو كتساوي بي ناقص 4. دونك نقسمو هادشي كله على 0.1، الوغ كيو غادي تولي كتساوي بي على 0.1 ناقص 4 على 0.1. هادي راه هي 1 على 0.1، دونك هي 10 بي ناقص 4 على 0.1 راه هي 40. دونك هادي شكون هي؟ هادي هي لا فونكسيون ديال لوفر ديال شاك اونتربريز. دونك البارتي الاولى من كيسيون الاول حنا جاوبنا عليها. البارتي الثانيه من لا كيسيون الاول هما بغاو ديال المارشي، يعني بغاو ديال 20 اونتربريز. دونك شنو غدير؟ غنشدو غير هاد لا فونكسيون هادي اللي حسبنا دابا ولا اللي جبنا دابا، وغادي نضربوها في عدد تاع لي زونتربريز. بما ان هذه هي لا فونكسيون ديال لوفر ديال شاك اونتربريز، المارشي فيه 20 اونتربريز، دونك هاد لا فونكسيون نضربوها في 20. الوغ باش لا فونكسيون غادي تولي بحال هكا، 10 بي ضربناها في 20 غادي تعطينا هي 200 بي ناقص 40 في 20 هي 800. دونك هذه هي لا فونكسيون ديال لوفر ديال المارشي. دونك حنا جاوبنا على السؤال الاول. كيف ما قلت لكم في لي زيكزارسيس ديال السي بي بي ا كور تيرم، هاد لي كيسون ديما غادي تبقاو كتلقاوهم كيتعاودوا في جميع التمارين. غتلقاو لي بروف تاعهم الا خدموا معكم السي بي بي غادي يتعاودوا نفس الاسئله، غير غادي يكونوا دي موديفيكاسيون، ولكن طريقه الجاوب والبرانسيپ كيبقى هو. ندوزو للسؤال الثاني اللي هو البري اي لا كونتيتي ديكيليبر. ملي كنسمعوا هاد ليكزارسيس ولا باردون هاد لا كيسيون ديال بري اي لا كونتيتي ديكيليبر، اشنو كيعني؟ يعني خاصك تشد لا فونكسيون ديال دوموند ودير كتساوي لا فونكسيون ديال لوفر. نشوفو شنو غتعطينا. لا فونكسيون ديال دوموند ديجا عطيناها لينا في التمرين، هي 300
ناقص 20 بي. لا فونكسيون ديال لوفر يلاه جبدناها في لا كيسيون واحد اللي عطاتنا بيان سور جو بونس عطاتنا 200 بي ناقص 800. الوغ المعادله فيها مجهول واحد اللي هو بي، غادي نقلبوا الاطراف فيما بيناتهم باش نجبدوا هاد بي اللي هو مجهول. دونك كتعطينا 300 زائد 800 كتساوي 200 بي ناقص 20 بي. 300 زائد 800 راه هي 1100 كتساوي 200 ناقص دونك هذه هي 180 بي. الوغ بالنسبه لبي هو اللي غادي نحوجو، حنا قالوا لنا البري اي لا كونتيتي ديكليبري، يعني بيان سور البري غادي يسبق لينا لا كونتيتي. الوغ البري شنو غادي يساوي؟ غادي يساوي لينا 1100 على 180 اللي طبيعة الحال إلا حسبتوه غادي تلقاوه بريسك هو جو بونس هو 5. باردون هنا عندي واحد الخطأ، حيت هنا ناقص 20 بي، إلا جات هنا غادي تولي زائد 20 بي. أنا مرديتش على بال الخطأ، دونك هنا مغاديش تكون 180. دونك غنصحو هاد الخطأ ديالنا. الوغ هنا غتبقى 1100 صحيحة كتساوي 220 بي. الوغ بي كتساوي 1100 على 220 دونك هي اللي غادي تساوي 5. شنو هي 5؟ هذا نسميوه بري ايطوال اللي هو البري ديال ليكيليبر. بيان سور ملي كيقولنا لا كونتيتي ديال ليكيليبر يعني لا كونتيتي ايطوال ساهله، يكفي تشد هذا البري هذا اللي لقينا 5 وسوا تعوضو هنا غادي يعطيك نفس الحاجه. وباش تعرف نيت ان البري صحيح الا عوضتيه هنا خصو يعطيك نفس النتيجه ديال هنا. دونك غادي نجيو لا كونتيتي ديال الدوموند شنو كتساوي 300 ناقص 20 بي. بي هو 5. دونك نحسبوها 300 ناقص 20 فوا 5 دونك 20 فوا 5 هي 100. الوغ لا كونتيتي هي 200. بالنسبه لا فونكسيون ديال لوفر ها هي 200 فوا 5 ناقص 800. بيان سور 200 فوا 5 من بعد ما غنحسبوها 200 فوا 5 هي 1000 دونك هي 200. الوغ لقينا نفس لا كونتيتي لا بالنسبه لا فونكسيون ديال الطوموند لا بالنسبه لا فونكسيون ديال لوفر. بقى لينا اخر كيسيون اللي هي لا كونتيتي كي بيرمي دو لونتربريز دو ماكسيميزي سون بروفي. دونك اخر سؤال هي لا كونتيتي كي ماكسيميزي سون بروفي. تشكروا معايا واحد القضيه. السؤال الاول باش خدمت بالعلاقه الرئيسيه اللي هي لو كو مارجينال كيساوي البري. دونك حتى في السؤال 3 غادي نخدم نفس القضيه، غادي نخدم لو كو مارجينال كي تيغال لو بري. عقلوا معايا ملي كيقول لك لا فونكسيون دوفر بور شاك انتربريز لو دي مارشي كتخدم بهاد العلاقه. ملي كيقول لك ديتيرميني لا كونتيتي بو كي بيرمي دو لونتربريز دو ماكسيميزي سون بروفي، عرف انك غادي تخدم عاوتاني بنفس القاعده. نتفكروا بان لو كو مارجينال ديجا حسبناه اللي هو بيان سور الديريفي ديال الكو توتال. لقينا بان لو كو مارجينال اللي حسب السؤال الاول اللي ما عقلش رجع للسؤال الاول لقيناه هو 0.1 كي زائد 4. دابا خصنا نحطو عطي نفس القاعده، كل بري كيساوي لو كو مارجينال هو 0.1 كي زائد 4. هما بيان سور راه باغيين لا كونتيتي، دونك المجهول اللي خاص يكون عندي في هاد المعادله هادي هو هاد لا كونتيتي. ولكن هاد البري شكون هو البري اللي لقينا في السؤال جوج. يعني كيف ما كتلاحظوا في هاد لي زيكزيرسيس الا ما جاوبتيش على السؤال واحد يمكن تجاوب على السؤال جوج، ما جاوبتيش على السؤال جوج يمكن تجبد على السؤال 3. السؤال جوج قدرنا نديتيرمينو لو بري ديكيليبر. دونك لو بري ديكيليبر كنا لقيناه هو 5. الوغ 5 كيساوي 0.1 كي زائد 4. بما اننا باغيين كي راه غادي نخرجوا على برا، دونك غادي تعطينا هي 5 ناقص 4 كتساوي 0.1 كي اللي هي 1. الوغ وانفان غادي نلقاو بان لا كونتيتي كتساوي 10. دونك لا كونتيتي اللي ممكن لونتربريز تعملها باش تماكسيميزي البروفي ديالها هي 10. وهكا كنكونوا جاوبنا على هاد الاسئله. غادي بيان سور غادي ندوزو للفيديو السادس اللي غادي نحاولوا نخدموا تمارين اخرين في نفس المارشي سي بي بي.